واش ديري لاله زهره؟ ايوا صافي شللنا. صافي غسلتيه ما شاء الله تيشقشق. تبارك الله الله. يلا. لذيذ. صافي غسلناه ودوكا غادي ندخلو ان شاء الله نخليوه تيتسقطر ونشرملوه. ودرتي لي هاد الغسله بال tuyau، والله الا بحال غسله الطوموبيل. نبقاو داخلين للدار غادي. راه هاد الماء ديال البير راه ماشي ديال تقولوا غتنضيعوا الماء ولا شي حاجة. ديال الشاطو تيتسقى به. وراه تتسقى به هاد البرقوقه. يلا جيبي لنا الحامض من سميتو. نجبد الحامض، نقلعوا الحامض من الجرده، نسد هاد الماء. يلا. غنقلع الحامض من الجرده باش غادي تغسلو. ما نحتاجو حنا لا سوق لا سويقه. ما شاء الله. يلا دابا غادي تسالي وغادي تشرمليه. صافي غادي نشرملو في الدار. يلا دابا حنا غسلناه في الجريدة ودابا غادي تشرملو في الدار. ها الجريدة ها هي، الليمون هادشي اللي كاين مع الجريدة فم الباب، ما تبغوش يخليوهم الريحة ديال الحوت في الكوزينة. يلا شوميشه زهره. يلا فاتحة. شهيوه زهره المراكشيه. يلا نشوف اش درتي. غسلتي الحوت ساليتي؟ ساليناه حنا. دوكا غادي نديرو الشرموله ان شاء الله. يلا. الشرموله فيها المعدنوس والقزبر، فيها الثومه، فيها الكمون، سميتو التحميره، فيها شوية الملحة. اخويا هنا المهم راه الترميله ديال الحوت راه كلشي تيعرفها. تبارك الله كلشي تيعرف. الحوت الثومه والكمون والحامض هما صافي هادو هما دواه. الدوا ديالو. زيت العود جديدة كاع ما تساهل هاد الماء تحرق في هاد المقله في الطاوه. تتعجبنا وصافي هما راه زيت العود هاد العام. يا تبارك بشوية اختي الله. بشوية. ديري هادي ولا ثلاثة زيدي المعالق. زيدي زيت ليسيور، خلطي بزيت ليسيور. ولا ثلاثة المعالق. الله يعطيك الصحة. وصافي ديك الشرموله تتشهي تاكليها من المعلقة. ايوا. زيدي عليها شوية الماء باش غنزيد شوية الماء باش تقدك. اش غديري معاه ان شاء الله؟ ولا قول لي ما تحرقيش المراحل. ولا فاتحة راه هي مول فتاة الحبيبيه، فانا راه نسيت على هادشي في راسك. ايوا راه خصك تحركي. لا لا لا. المهم غادي نزيدو عليها الفلفله، غادي نخضرها غير بالفلفله ومطيشه. ديري فيها غتفرش الطاوه الفلفله ومطيشه صافي، ودير هاد الحوتات ان شاء الله. غنبقاو معنا تتعمرهم. مرت خويا راه طيابه تبارك الله عليها والصلاة على النبي، والله الا طيابه من الطراز الرفيع والله العظيم. لا منها من تعلمت الملوي، هي اللي علمتني بغرير. وهادشي من فضلك لاله فاتحة ومرحبا بكم. طواجن ديالها طواجن نحماق على المرقه ديالها، ماشي انا والله العظيم لا كلشي ولادي بنتي كلشي تيقول لك الطواجن ديال خالتي زهره. لاله مرحبا بك. ما جيناش، ما جاوش متتبعين فيا مقنيه. وياه. كلها قنيه تبارك الله. الحمد لله دوزنا عطلات زوينين ودوزنا الصيف دوزناه في الحال بارد. الحمد لله. العائلة ما تشبعيش منها. نجيو فرحانين ونمشيو فرحانين. الله يخلي ليها ديري بيديا وليداتها. فاتحة راه ما تنعرفش انا نخدم بالمعلقه. لا سيري ديري بيدك والله اختي اليد فاش ترتاح بنادم. جديد ان شاء الله. زعما يدير محتاج كاع محتاج قوة كاع الشرميله. الشرميله ديال لا لا كان زوين تديريها الزيت في الفران والملحه والكمون، هادشي ديريه في تندير. الطاوه مع زويته والملحه تيجي واعر. هادشي اللي صحي. ما القليان راه ما كايناش قدرنا عليه. القليان كبرنا على القليان. الحاجة مقلية ما صحياش. اييه. وين نغلطوا فيها مرة مرة. ماشي مشكل. مع الدراري تيبغيوها مع. اييه. دابا تندير في الطاوه عاد باش نكمل. بقاو معنا تجيب الطاوه تقد داكشي اللي خصو يتقاد ونرجعوا معكم ان شاء الله. صافي شرملتي الحوتات؟ اييه ها انت فاتحة. هضري بالجهد. اييه. تهضري بشوية. تهضري بشوية. ها انت اللي شرملناها زوقناها بالثومه، خشيناها في هاد البلايص هادو باش تبقى شاده لنا الفورمة ديالها، الحامض الحرور اللي تيبغي الحار يديرو، اللي ما تيبغيش راه مع الدراري الصغار ما تيبغيوش. حنا كلشي كبير، حنا تنبغيو الحامض، داك الحامض تنبغيو الحار. وصافي. الحار مزاود. اي غادي نخشيو دابا في الفران ان شاء الله وتطيب ونرجعوا معكم. غادير لها مازال papier aluminium. اي غادي نديرو ليها واحد ضروري. وطيب ان شاء الله ونرجع معكم، نرجعوا معكم. ونرجعوا معكم حنا بجوجات. ما تبقاو ما تمشيو فين. يا تسناونا الله. طيب الطاوه راه جات رائعة تبارك الله، هكا خضرا وتتبان زوينة والالوان تبارك الله. لوحة فنية تبارك الله والله العظيم، الخضر والحمر يا راه لا اللي الحامض. شهينا يسمح لينا. تبارك الله على لاله زهره وغداها. يا مرحبا بك لاله فاتحة، تسهلي كل خير. كنتمنى ان شاء الله هادشي يعجبك، وشكرا اللي جبتي لينا الحوت. لازم صحتكم. الخضيره والبربه وشليضه. الخضيره تنهار حتى شي نهار ان شاء الله نوريكم الطريقة. راك بدعتي يا الحاجة زهره، بدعتي اليوم وكلشي على هاد الحارة اللي الفوق. ايوا مرحبا بكم، واللي شهينا يسمح لينا. ما شاء الله غديوه رائعة جدا وصحية، اللي شهينا يسمح لينا تبارك الله عليكم. دوزو نتغداو ان شاء الله. يلا لاله زهره اش بغيتي توجدي لنا عاوتاني؟ اليوم راه كثرتي عندنا الشهيوات. اليوم حين جيتي عندنا وشفت هذاك المسمن ديالك اللي درتي في اليوتيوب وعجبك بغيت ديريه. بغيت ندير اليوم المسمن ديال الخضره. يا الله يكبر بك، هادشي اللي كاين. يعطيك الصحه. مرحبا بك عندنا. بارك الله فيك، الله يحفظك. عرفنا اللي كاين. هذه لاله راه الخضره، هذه البصله، المعدنوس والقزبر، هذا ال courgette، ولا البريعه الخضراء. حكيتي بالحكاكه هادو؟ حكيتو بالحكاكه. وهذا خيزو، وهذه الفلفله، وهذه الشحيمه حكيناها حتى هي. ما ديريش الشحمه دروك حتى تشحر. مازال هذه غير وريناها اليوم دابا. ديري المقادير. ديري دابا العطريه. ديري العطريه. الله يعطيك الصحه، تبارك الله عليك. وكنا تنديروه ولكن ما كناش قدرنا نديروه كاع. ايوا دابا مع الوناسه والجماعه داكشي تاع يتكل عادي وكثر. المهم جوج معالق ديال الزيت، زيت المائده. اللي بغى يدير زيت، اللي بغى يدير زيت العود كان احسن. ولكن اختي هذا العام راه ما ديال زيت البلدي. الزيت ملي ولا ب 2000 و 2000 وشي حاجه بقى لي من نسمن. وهذه شويه الملحه. ديري الملحه على حسب الذوق. تنديروا فيه الفلفله حمراء اللي دابا ما كايناش. شويه ديال التحميره. هي تيبغي شويه ديال التحميره هذا المسمن هذا. هذيك الفلفله الحمراء تعطي حتى داك اللون، ولكن ما حاضراش، نديروا اللي حاضر، حنا ما غاديش نقلبوا على الغابره. والله الا هادشي اللي كاين. والحرور على حسب الذوق تا هو البزار ها هو. واللي بغى يقطع الفلفله مزاود، اللي بغى هريسه ولا كل واحد يدير اللي عجبو. غادي ندير بسميتو هذا الخرقوم البلدي نص عادي. دابا اش غديري لهادشي؟ هادشي غنشحرو. ونشحرو ان شاء الله، عاد نرجعو معكم نديرو الشحمه حتى هي. الشحمه تنديرو غير تطلق واحد شويه ونطفيو البوطه. طايطي هادشي عاد ديري الشحمه. هادشي اللي كاين. يلاه ونتلاقاو ان شاء الله. ايوا لاله زهره. ايوا لاله فاتحه ان شاء الله غادي نديرو السمن. تسرحتي من الحوته بعدا؟ والله مازال ما هضمناها. مازال ما هضمناش. يلا سير. ايوا دروك غادي نديرو مسمن ان شاء الله، واخا ناكلو في هاد العشيه ولا نفطروا به. المهم نديروه في الثلاجه في المكتب. يلا وجدنا ليه العماره، العماره ديالو. ودابا راه عجبنا العجينه وسرحناها. العماره شاركتها معكم. ملي بردت عاد بدنا تنشقاو فيها. المسمن راه تيجي زوين. راه ساهل ساهل ماهل، ساهل ماهل، ولكن تيجي زوين تبارك الله. ايوا لاله الله يعطيك الصحه، تيجي غزال. اليوم راك ما جلستيش، عا سمح لينا وصافي. ايوا جا عندنا الضياف ما كاينش. هي قاعده في الجريده والليمون حدا راسها. ايوا الحمد لله، اللهم ديمها نعمه، حفظها من الزوال. هادشي راه دوزناها فاتحه في التسعينات ماشي بحره. الله الا في التسعينات. قالتي فاش كنتي تجي في الصيف كنتي عندك ديك الساعه الدراري صغار، كتجي عندنا تناقزوا حداك وكل شاد مسمنه. وي ودابا راه الدراري كبروا ولا فين مشى. ايوا الحمد لله، شي تزوج شي خدم شي تيقرا الله يسهل على اي واحد. ايوا المسمن ملي تنربعوا الاولى تنعاودوا نديروا نسرحوا الاخرى ونعاودوا نربعوا عليها الاخرى باش ما يتحلش لينا، باش نكون نخبزوا فيه. طريقه سهله ماشي زعما شي حاجه صعيبه. لا ها هو تيجي تبارك الله زوين. دابا بحال لمطيه ما تخرج منها لا عماره لا والو. غتستمر بهذه الطريقه تتسالي. هادشي اللي كاين. فين وصلتي الحاجه زهره؟ وصلنا للطيابه لاله فاتحه. ايوا بالصحه والراحه. ملي تنعمروه وتنكملوه بالتعمار تنرش المقله ونلوح في المقله هكا، ما تورقوش بزاف باش يجيكم شويه بين وبين، ما يجي غليظ ما يجي رقيق. ايوا والله يعطيك الصحه. هذه الطريقه ديالو. قرصي واحده اخرى مازال. ايوا ما نقرصها حتى نبغي نلوح. تتقرب هذه، تتقرب هاد الطيب وتلوح الاخرى حيت تيترخى وغطيب كلشي ونرجعوا معكم ان شاء الله. والمشاهدين ها حنا كملنا المسمن ديالنا، ها هو وجد، ودرنا معاه كويس تاع اتاي وجاو فيه شي ضياف، وهاد الحليوه ها هي. ايوا واللي شهيناه يسمح لينا، بالصحه والراحه. ها انتم راه تيجي زوين تبارك الله، ها تيجي محلول تيشهي، والصحه والراحه.